ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الجديد النهارده ومعانا اخر الاختراعات اللي مكسره الفيسبوك كلها. النهارده معايا الديسبنسر ده بالاستشعار، الماتيريال بتاعه عالي جدا. ده اللي انت بقى بمجرد ما انت ما بتحطي ايدك تحتيه بينزل الشاور او الهاند ووش بتاعك ايا كان هتستخدميه في ايه. ده سعره 135 جنيه وسعته 480 مللي، سعته كبيره. في برده كمان ده معقم بتاع فرش المعجون الاسنان، ده بيعقم بالليزر. حلو قوي، الماتيريال بتاعه تحفه، فيه بيشيل مكان لحد 4 فرش. وكمان الحامل بتاع المعجون، وده سعره معانا النهارده 120 جنيه. انا فين النهارده؟ هتلاقوا التفاصيل كلها في الكابشن. انا في سوق الخميس، هتلاقوا رقم التليفون في خدمه توصيل لاي مكان، هتلاقوا رقم التليفون في الكابشن تحت. وفي برده كمان البامب بتاع الصابون المواعين، طبعا فكرته حلوه جدا والماتيريال بتاعه عالي قوي. ده الخامه الجديده، ده نازل معاه السبونج بتاعه، ده سعره 30